بنبقى يعني الناس بقى بتبقى مخنوقة كده وهي وبتطلع مع خطيبها كده، اللي عايز يشتري ورد وبيشرب حمص على الكورنيش، بقول لهم اخرجوا يعني اقعدوا في عيد الحب شوية، اقعدي مع خطيبك مع اللي بتحبيه مع جوزك انت وعيالك، يطلع يتفسح. بس ده عيد حب يعني ما بيجيش غير كل سنة وكل فين وفين، واطلعوا انتوا برضو بس ارزاقوا الناس معاكم برضو. واحنا ضايعين ورد هنا في ميدان التحرير، بنبيع ورد للحبيب. بيشتروا منك ورد؟ اه بيشتروا مننا ورد. عملت كام النهارده؟ لا احنا لسه جايين صراحة. لا ده جرنان مش جرنان. انت شايف ان في اقبال من المحبين وكده؟ اه بيبقى فيه ناس مقبولة كده والله. لا يعني في ناس بتيجي اه في ناس بتيجي يعني بالذات في عيد الحب دلوقتي ولا السنين اللي فاتت؟ لا السنين اللي فاتوا احسن. طب انت بتشوف ايه بقى؟ بتعرف سجونك ازاي وبتخش عليه ازاي؟ يعني واحد وخطيبته واحد ومراته ببيع لهم ورد. غلاسه بقى ولا؟ لا مش غلاسه، بالحب. اه بقول له عايز ورد، انا اه بتقل عليه شويه يعني مش هغزم، بتقل عليه شويه. اه بتقل عليه شويه صراحه، بس صراحه في الاخر بيضحك وبيشتري مني ما بيكسفنيش برضه. بتبيع الورده بكام بقى؟ 3 جنيه. 3؟ بس ممكن تبقى اغلى. ممكن بقى هو من ذوق بقى ممكن يديني فيها 5 جنيه. طب وغير عيد الحب بقى انت بتشتغل ازاي؟ بشتغل على اي حد وخلاص يعني، اي حد كده بشتغل ببيع له، اصل ده يعني بيبقى عيد حب كده وساعات يعني وربنا ما بيسيبش حد.